حي الله خدام الامام موسى بن جعفر، اهل الكفاح واهل شارع فلسطين، ماجورين ان شاء الله. هنيئا لكم الخدمة عيوني. افلح من صلى على محمد وال محمد. نصلي على محمد وال محمد، ماجورين ان شاء الله جميع غادي. هاي بعد هاي الشيش مال صدر دجاج. اللهم صل على محمد وال محمد. حيا الله اخونا خلفه. سلام المنصور. اغاتي والنعم، ماجور ان شاء الله. خلفه مال اللحوم الطازه، شارع عطيفيه. والنعم والنعم والنعم. يم جامع ابو رافع دليتك. ذكرتني. ايه والنعم منك. ها صدر الدجاج وهاي التخميره. يلا عين الدنيا باردة، سمعونا بعد صلوات. نصلي على محمد وال محمد، ماجورين ان شاء الله. يلا كل الخدام ماجورين، يسوي صمون، يسوي زلاطه لكم عند الله ان شاء الله. رحم الله هديكم، حياكم الله. وهذا الشاي هم للزوار، شاي عمي شاي، احلى قهوة. والنعم منك. اي والله قهوة من ايدك، احلى قهوة. عمو سوي لنا عمو. لك شو اسوي لك بالزيارة؟ احنا بزيارة ماش، ماكو رماش ورا الزيارة. ورا الزيارة غاتي ماجورين عيوني. يلا هسه جايك مرة حلوة. فد وليدك. لا مرة طيبة. بالعافية بالعافية، الف عافية. فد وليدك عيوني.